السلام عليكم. سنة رابعة إن شاء الله. النهاردة هنكمل في المفهوم التاني في الوحدة التانية، الطاقة والحركة. وقفنا المرة اللي فاتت لحد نشاط رقم 7. إن شاء الله النهاردة هنبدأ بنشاط رقم 8. في الأنشطة اللي فاتت عرفنا إن الطاقة هي القدرة على بذل شغل أو إحداث تغيير، وعرفنا إن الطاقة مهمة جدا لكل إنسان على سطح الأرض، ولو مفيش طاقة مش هيكون في حركة. يعني لو مفيش طاقة على سطح الأرض الأجسام هتفضل ساكنة. وعرفنا كمان إن الطاقة ممكن تتحول من صورة لصورة تانية، زي ما شفنا طاقة الوضع كانت بتتحول لطاقة حركة. وعرفنا إن طاقة الوضع وطاقة الحركة هما النوعين الأساسيين للطاقة. يعني الطاقة بتنقسم أو بتتلخص في طاقة وضع وطاقة حركة. زي ما شفنا في الفيديو اللي فات، كل أنواع الطاقات التانية فيهم حاجات ممكن أقول عليها طاقة وضع وحاجات تانية ممكن أقول عليها طاقة حركة. فالنوعين الأساسيين للطاقة هما طاقة وضع وطاقة حركة. دول أكبر نوعين في الطاقة، وممكن نحط تحتهم حاجات تانية. طيب فاكرين البطاريات اللي احنا قلنا بنقول عليها حجارة؟ البطاريات كان فيها تحويل للطاقة. طب مين فاكر ايه الطاقة اللي البطارية كانت بتحوشها جواها؟ كانت بتخزن طاقة كيميائية زي اللي موجودة في الطعام، وبعدين لما بحتاج البطارية وبحطها في جهاز بتطلع الطاقة الكيميائية اللي هي محوشاها وبتديني طاقة بستخدمها في تشغيل الأجهزة. طب في الحالة دي الطاقة الكيميائية طاقة وضع ولا طاقة حركة؟ احنا قلنا أي طاقة ممكن احطها تحت طاقة الوضع او طاقة الحركة. طيب تعالوا نفكر، الطاقة الكيميائية هنا كانت متحوشة جوه البطارية، واحنا قلنا مين الطاقة اللي بتتحوش جوه الاجسام؟ طاقة الوضع. قلنا هي الطاقة المختزنة داخل الاجسام. يبقى الطاقة الكيميائية اللي جوه البطاريات تعتبر طاقة وضع، لانها بتكون مخزناها جواها لحد ما نحتاجها فبتطلعها لي واستخدمها. طب احنا قلنا مين تاني عنده طاقة كيميائية؟ الطعام كمان بيكون مختزن جواه طاقة كيميائية، وبتفضل الطاقة الكيميائية مختزنة جوه الطعام لحد ما أنا أكله، فتتحول الطاقة اللي فيه من طاقة كيميائية لطاقة أقدر أستخدمها وأعمل بيها اللي أنا عايزاه. طب برضو في الحالة دي الطاقة الكيميائية شبه مين؟ طاقة الوضع ولا طاقة الحركة؟ هي برضو كانت مختزنة جوه الطعام، يعني متحوشة جواه زي ما قلنا في الفلوس والحصالة. هتفضل الطاقة الكيميائية متحوشة جوه الطعام، ولما أنا أكله هتتحول لطاقة جوه جسمي تخليني أقدر أعمل أي حاجة. يبقى الطاقة الكيميائية هنا برضو تعتبر طاقة وضع. يبقى البطاريات والطعام الاتنين عندهم طاقة كيميائية بتفضل مختزنة فيهم لحد ما نستخدمها وبعدين تتحول لطاقة تانية. ومش البطاريات والطعام بس اللي عندهم طاقة كيميائية، في حاجة كمان عندها طاقة كيميائية. السيارات كمان بيكون عندها طاقة كيميائية. طب مين فاكر ايه اللي بيخلي السيارات والشاحنات والطائرات تتحرك؟ قلنا ان عندهم حاجة اسمها محركات، والمحركات دي هي اللي بتخليهم يتحركوا. طب ازاي بتخليهم يتحركوا؟ الوقود بتاع العربية، يعني البنزين اللي احنا بنحطه في العربية، بيكون مختزن فيه طاقة كيميائية، وبعدين المحرك بتاع العربية بيحول الطاقة الكيميائية اللي موجودة في الوقود أو في البنزين لطاقة حركية. واحنا عارفين الطاقة الحركية اللي بتكون عند الأجسام وهي بتتحرك. وقلنا كمان ان احنا ممكن نقول عليها حاجة تانية، طاقة ميكانيكية. يبقى الطاقة الحركية هي الطاقة الميكانيكية. يبقى تاني السيارات بيكون فيها محركات عشان تخليها تتحرك، واحنا بنحط لها وقود أو بنزين بيكون مختزن فيه طاقة كيميائية. والمحرك بتاع العربية بيحول الطاقة الكيميائية اللي موجودة في الوقود لطاقة حركية أو طاقة ميكانيكية بتخلي العربية تتحرك. يبقى احنا كده عرفنا ازاي المحركات بتخلي العربية تتحرك. طيب عارفين العربيات اللعبة اللي بتشتغل بالزنبر؟ بيكون فيها حاجة كده بنلفها وأول ما نسيبها بنلاقي العربية اتحركت. طب ازاي العربية اتحركت؟ احنا خدنا السلك الزنبركي المرة اللي فاتت وقلنا ان احنا لما بنضغط عليه بيتضغط وحجمه بيصغر، وقلنا كمان انه لما بيتضغط بيخزن جواه طاقة اسمها طاقة وضع، ولما بنشيل ايدينا من عليه بيتحرك ويرجع تاني طويل. يبقى احنا لما نلف الزنبرك اللي في اللعبة كده احنا بنضغط عليه فبنخليه يخزن جواه طاقة وضع. اول ما بنشيل ايدينا من على الزنبر طاقة
طاقة الوضع بتتحول لطاقة حركة وتخلي العربية تتحرك. يبقى هنا الزنبرك كان فيه طاقة وضع، ولما شلنا ايدينا من عليه اتحولت لطاقة حركة. وممكن كمان الطاقة الواحدة تتحول لأكتر من طاقة، يعني هنا الطاقة الكيميائية اتحولت لطاقة حركية أو طاقة ميكانيكية وخلت العربية تمشي، وبتتحول كمان لطاقة صوتية أو طاقة حرارية. الطاقة الصوتية بنشوفها مثلا في الكلاكس بتاع العربية، والطاقة الحرارية البنزين لما بيتحول لطاقة حركية عشان العربية تمشي بيطلع منه حرارة. فهنا الطاقة الكيميائية اتحولت لثلاث طاقات: طاقة حركية وطاقة صوتية وطاقة حرارية. لكن في السيارة اللعبة لما احنا ضغطنا الزنبرك خزن جواه طاقة وضع، ولما سبناه طاقة الوضع اتحولت لطاقة حركة. يبقى احنا كده شفنا ان الطاقة ممكن تتحول من نوع لنوع تاني. طب في حاجات تانية بيحصل فيها تحول للطاقة؟ تعالوا نشوف. الصور اللي قدامنا دي كلها حاجات بيحصل فيها تحولات للطاقة. تعالوا نمشي واحدة واحدة ونشوف ايه التحول اللي بيحصل. اول حاجة في المصباح الكهربي، من اسمه المصباح الكهربي يعني بيشتغل بالكهرباء، يبقى هو بياخد الطاقة الكهربية وبيحولها لطاقة تانية. طب ايه هي الطاقة دي؟ تعالوا نشوف هو بيعمل ايه واحنا نعرف. احنا لما بنضغط على الزرار او بنوصل الفيشة في الكهرباء المصباح بياخد الكهرباء ينور يعني بيطلع ضوء، يبقى بيحول الطاقة الكهربية لطاقة ضوئية لانه بياخد كهرباء وبيطلع ضوء، يبقى حول الطاقة الكهربية لطاقة ضوئية. طب تاني حاجة الراديو او الكاسيت، هو برضو بيشتغل لما بنوصله بالكهرباء، لما بنحط الفيشة بتاعته في الحيطة بيشتغل، يبقى هو برضو زي المصباح الكهربي بياخد كهرباء، يبقى بيحول الطاقة الكهربية بيحولها لإيه بقى؟ احنا لما بنحط الفيشة بتاعته في الحيطة بيتوصل له كهرباء فبيشتغل بيعمل ايه؟ بيطلع صوت، يبقى بيحول الطاقة الكهربية لطاقة صوتية. يبقى تاني الراديو خد كهرباء وطلع صوت، يبقى بيحول الطاقة الكهربية لطاقة صوتية. طيب فرن الغاز، الفرن بتاع أي بوتاجاز عادي بيشتغل بإيه؟ بيشتغل بالغاز. طيب فاكرين الوقود أو البنزين اللي كان في العربية؟ الغاز كمان زيه عنده طاقة كيميائية، يبقى فرن الغاز بيشتغل بالغاز الطبيعي، والغاز الطبيعي ده زي البنزين فيه طاقة كيميائية. طب الفرن هيحولها لإيه؟ احنا بنحط الحاجة في الفرن عشان تستوي. طب ايه اللي بيسوي الأكل؟ الحرارة، يبقى هو هيحول الطاقة الكيميائية لطاقة حرارية لأنه بيستخدم الغاز الطبيعي وبيطلع حرارة. الغاز الطبيعي فيه طاقة كيميائية والحرارة طاقة حرارية، يبقى فرن الغاز بيحول الطاقة الكيميائية لطاقة حرارية. طيب آخر حاجة المصباح اليدوي. المصباح اليدوي غير المصباح الكهربي، لأن المصباح الكهربي بيشتغل بالكهرباء، لكن المصباح اليدوي بيشتغل بالبطاريات. فاكرين احنا قلنا ايه على البطاريات؟ بيكون متخزن فيها طاقة اسمها طاقة كيميائية، يبقى هو زي فرن الغاز جواه طاقة كيميائية. طب هيحول الطاقة الكيميائية لإيه؟ احنا بنستخدمه عشان ينور، يعني عشان يطلع لنا ضوء. طب الضوء ده طاقة ايه؟ طاقة ضوئية. وزي ما قلنا قبل كده في المصباح لما بيطلع ضوء بيسخن، يبقى هو بيطلع طاقة ضوئية وطاقة حرارية. يبقى المصباح اليدوي بيشتغل بالبطاريات، والبطاريات فيها طاقة كيميائية، فبيحول الطاقة الكيميائية اللي موجودة في البطارية لطاقة ضوئية وحرارية. يبقى احنا نشوف الحاجة بتاخد ايه وبتطلع لنا ايه. المصباح الكهربي بياخد كهرباء ويطلع لنا ضوء، يبقى بيحول الطاقة الكهربية لطاقة ضوئية. لكن المصباح اليدوي بيشتغل بالبطاريات، يبقى ما عندوش طاقة كهربية، البطاريات جواها طاقة كيميائية. طب بيعمل ايه في الطاقة الكيميائية؟ بيحولها لطاقة ضوئية وطاقة حرارية، لانه بيطلع ضوء ولو سبناه شغال كتير بيسخن، يبقى بيطلع كمان حرارة. والراديو بيشتغل بالكهرباء وبيطلع صوت، يبقى بيحول الطاقة الكهربية لطاقة صوتية. وفرن الغاز بيشتغل بالغاز الطبيعي
والغاز الطبيعي جواه طاقة كيميائية، والفرن بيحول الطاقة الكيميائية دي لحرارة يبقى طاقة حرارية. بعد كده نشاط رقم 9 عبارة عن أسئلة. أول سؤال: ركب أحمد الدراجة وتوقف عند أعلى التل ثم انحدر إلى أسفل بسرعة. أحمد طلع على تل ووقف شوية وبعدين نزل. بيسأل عن طاقة الوضع وطاقة الحركة، كانوا عند أي رقم فيهم؟ تعالوا كده نفكر بالراحة. عند رقم 1 أحمد كان طالع التل، يعني كان بيتحرك، يبقى عند رقم 1 أحمد عنده طاقة حركة. طب عند رقم 2 هو توقف أعلى التل، يبقى طاقة الحركة هتتحول لطاقة وضع مختزنة في جسم أحمد، وبعدين هيبدأ يتحرك تاني في رقم 3، فطاقة الوضع هتتحول تاني لطاقة حركة. يبقى طاقة الوضع تمثل رقم كام؟ رقم 2. طب طاقة الحركة؟ رقم 1 كان عنده طاقة حركة، وفي رقم 3 برضو كان عنده طاقة حركة، يبقى رقم 1 و3. السؤال التاني أكمل ما يأتي. في المروحة الكهربائية تتحول الطاقة نقط إلى الطاقة نقط. برضو تعالوا نفكر مع بعض بالراحة. احنا قلنا نشوف ايه الطاقة اللي بتاخدها وايه الطاقة اللي بتطلعها. طب احنا عشان نشغل المروحة هنعمل ايه؟ هنوصل الفيشة بتاعتها بالكهرباء، يبقى هي بتاخد كهرباء، يبقى اول حاجة تتحول الطاقة الكهربية. طيب هي لما نوصلها بالكهرباء بتشتغل ازاي؟ بتحرك الشفرات بتاعتها، يعني حولت الطاقة الكهربية لطاقة حركية. احنا قلنا الأجسام اللي بتتحرك بيكون عندها طاقة حركة أو الطاقة الحركية، يبقى المروحة بتحول الطاقة الكهربية لطاقة حركية، وهو أصلا من اسمها مروحة كهربائية يبقى بتشتغل بالكهرباء. طيب في تاني سؤال برضو بيقولي المدفأة الكهربية، يعني هي برضو بتشتغل بالكهرباء، يبقى هتحول الطاقة الكهربية إلى طاقة ايه بقى؟ احنا بنوصل الدفاية بالكهرباء فبتطلع لنا حرارة. طب الحرارة دي طاقة ايه؟ طاقة حرارية. يبقى نشوف الطاقة اللي هي بتاخدها والطاقة اللي هي بتطلعها لنا، واحنا هنعرف ازاي الطاقة بتتحول فيها. بعد كده نشاط رقم 10 بيتكلم على تحول الطاقة في المحركات. محركات السيارات اللي احنا اتكلمنا عليها من شوية، عرفنا ان العربيات عشان تتحرك لازم نحط لها وقود او بنزين. طب احنا قلنا البنزين او الوقود بيكون فيه طاقة. مين فاكر اسم الطاقة الكيميائية؟ واتفقنا ان المحرك بياخد الطاقة الكيميائية اللي موجودة في البنزين ويحولها لطاقة حركية عشان العربية تتحرك، يبقى المحرك هو اللي بيحول الطاقة الكيميائية لطاقة حركية. طيب احنا لسه قايلين الكلام ده من شوية، ايه الجديد هنا؟ احنا قلنا ان الطاقة الكيميائية بتكون متخزنة في الوقود او البنزين لحد ما المحرك يحولها لطاقة حركية والعربية تمشي، يعني هي كانت طاقة مختزنة في الأجسام، يعني تعتبر طاقة وضع. احنا بقى بدل ما نقول عليها طاقة كيميائية وتعتبر طاقة وضع، هنقول عليها طاقة الوضع الكيميائية. طاقة الوضع الكيميائية يعني هي طاقة كيميائية لكن عشان مختزنة جوه جسم أنا بقول عليها طاقة وضع، لأن طاقة الوضع هي الطاقة المختزنة أو الكامنة داخل الأجسام، يبقى الطاقة الكيميائية هنا زي طاقة الوضع، فاحنا بنقول عليها طاقة الوضع الكيميائية. طب مين شاطر وفاكر مين تاني كان عنده طاقة كيميائية؟ احنا قلنا البطاريات والطعام والبنزين أو الوقود. الثلاث حاجات دول بيكون جواهم طاقة كيميائية اسمها ايه تاني؟ طاقة كيميائية. طيب تعالوا نرجع للعربية تاني. احنا قلنا المحرك بتاع العربية بيحول الطاقة الكيميائية اللي موجودة في الوقود لطاقة حركية. طب ازاي بيحوله؟ بيحصل حاجة اسمها احتراق للبنزين، عشان كده بنقول على المحرك محرك الاحتراق الداخلي. يبقى البنزين اللي عنده طاقة كيميائية محرك الاحتراق الداخلي بيعمل له احتراق. طيب ولما يحصل له احتراق ايه اللي بيحصل؟ الطاقة الكيميائية اللي جواه بتتحول لطاقة حركية، والطاقة الحركية بتخلي العربية تتحرك. طب احنا قلنا الطاقة الكيميائية في الحالة دي هيكون اسمها ايه؟ طاقة الوضع الكيميائية، لان احنا قلنا الطاقة الكيميائية بتكون مختزنة جوه البنزين لحد ما يحصل له احتراق فتتحول لطاقة حركية، يبقى هي بتكون طاقة وضع فبنقول عليها طاقة الوضع الكيميائية، وبعدين بتتحول
بتتحول لطاقة حركية. طيب بتتحول لطاقة حركية بس ولا ممكن تتحول لحاجات تانية؟ احنا قلنا من شوية بتتحول لطاقة حركية وطاقة صوتية وطاقة حرارية، عشان بيطلع عنها صوت فكده طاقة صوتية، وبيطلع منها برضو حرارة فكده طاقة حرارية. يبقى احنا لحد دلوقتي عرفنا ان الطاقة ممكن تتخزن وممكن تتحول من نوع لنوع تاني. طب هي الطاقة بتخلص ولا ما بتخلصش؟ أهم جزء في المفهوم ده، الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم. يعني ايه الكلام الكبير ده؟ الطاقة لا تفنى يعني مش بتخلص، بتفضل موجودة، وزي ما شفنا بتتحول من نوع لنوع تاني. يعني زي ما قلنا مثلا في قطار الملاهي، طاقة الحركة اللي كان ماشي بيها وهو طالع لما وصل لأعلى نقطة ما بقاش عنده طاقة حركة. طب هي الطاقة كده خلصت؟ لا ما خلصتش، احنا قلنا انها هتتحول لطاقة وضع. يبقى كده الطاقة مش بتخلص، لا تفنى يعني مش بتخلص، لكن بتتحول من صورة لصورة تانية. طيب يعني ايه ولا تستحدث من العدم؟ فاكرين لما قلنا الكورة لما تكون واقفة على الأرض ما بيكونش عندها طاقة؟ الجسم الساكن على سطح الأرض ليس لديه طاقة، لكن لو حد شاط الكورة من على الأرض هو كده ادالها طاقة، فكده الكورة بقى لديها طاقة. طب احنا ليه بنقول الكلام ده؟ لأن كلمة ولا تستحدث من العدم، العدم يعني الفراغ، يعني الطاقة ما بتجيش من الهواء، لازم حاجة تدي للجسم طاقة. الكرة هنا لما كانت واقفة ما كانش عندها طاقة، لأن الطاقة ما بتجيش من العدم، لكن لما الشخص جه وعمل عليها قوة هو كده ادالها طاقة. فده معنى ولا تستحدث من العدم، يعني الطاقة ما بتجيش من الهواء، لازم حاجة هي اللي تدي للجسم الطاقة. يبقى تاني، الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكنها تتحول من صورة إلى أخرى. وده اللي احنا شفناه من ساعة ما بدأنا المفهوم، إن بيكون عندي طاقة حركة تتحول لطاقة وضع، أو طاقة وضع تتحول لطاقة حركة. الجملة دي مهمة جدا جدا جدا. الطاقة لا تفنى يعني الطاقة مش بتخلص، ولا تستحدث من العدم يعني ما بتجيش من الفراغ، لازم حاجة تديني الطاقة، ولكنها تتحول من صورة إلى أخرى. زي ما شفنا في قطار الملاهي وفي كل الأمثلة اللي فاتت، كانت الطاقة بتتحول من صورة لصورة تانية. طب مين فاكر احنا قلنا ايه الطاقة اللي موجودة جوه الطعام؟ برضو طاقة كيميائية، وبرضو عشان هي مختزنة جوه الطعام فهنقول عليها طاقة الوضع الكيميائية. طيب دي طاقة واحنا بناكل الطعام، لما ناكل الطعام كده الطاقة هتخلص؟ احنا قلنا الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، يبقى الطاقة دي مش هتخلص لما انا اكل الطعام. طب ايه اللي هيحصل لها؟ نفتكر برضو الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكن تتحول من صورة إلى صورة أخرى. طب هنا الطاقة هتتحول لإيه جوه جسمي؟ إحنا بناكل عشان نقدر نتحرك ونعمل أي مجهود، يبقى طاقة الوضع الكيميائية اللي موجودة في الطعام بتتحول جوه جسمي لطاقة حركية، ودي اللي بتخليني أقدر أتحرك وأعمل أي مجهود. يبقى في الطعام كمان في طاقة الوضع الكيميائية وبتتحول لطاقة حركية. بعد كده نشاط رقم 11 بيتكلم على أدوات سهلت حياتنا. يعني مثلا الروبوت، ممكن لو في غطاء ازازة انا مش عارفة افتحها استخدم الروبوت ده عشان يفتحهولي، يبقى انا ممكن استخدمه في فتح غطاء زجاجة يصعب فتحها. طيب انا عايزة اعرف ازاي الروبوت قدر يمسك الازازة ويفتحها. اول حاجة الروبوت ده بيكون شغال ببطاريات. طب مين شاطر وفاكر البطاريات فيها طاقة ايه؟ البطاريات والطعام والبنزين فيهم طاقة كيميائية. الروبوت بقى بيحول الطاقة الكيميائية دي لطاقة كهربية، يبقى انا شغلته ببطارية، البطارية فيها طاقة كيميائية هتتحول الاول لطاقة كهربية، ولما الروبوت بقى عنده كهرباء استخدم ايده عشان يفتح غطا الازازة. طب هو كده عمل ايه بايده؟ حرك ايده، يبقى الطاقة الكهربية اتحولت لطاقة حركية. يبقى في الروبوت الطاقة اتحولت مرتين، اول حاجة الطاقة الكيميائية اللي موجودة في البطاريات اتحولت لطاقة كهربية، وبعدين ايد الروبوت
حولت الطاقة الكهربية لطاقة حركية عشان تتحرك وتفتح غطا الإزازة. واتفقنا ان احنا ممكن نقول على الطاقة الحركية طاقة ميكانيكية. ما ننساش الكلمة دي، طاقة ميكانيكية يعني طاقة حركية. يبقى تاني، أنا لو عندي روبوت ممكن استخدمه في فتح غطاء زجاجة يصعب فتحها. طب ازاي بيفتحها؟ هو شغال بالبطاريات، والبطاريات فيها طاقة كيميائية، بيحول الطاقة الكيميائية لطاقة كهربية الأول، وبعدين ايده بتحول الطاقة الكهربية لطاقة حركية فبتتحرك وتفتح غطا الإزازة. بعد كده معانا مثال كمان لأداة لحياة أسهل، وهي ساعة الحائط. ساعة الحائط أنا بستخدمها في قياس الوقت، يعني عشان أعرف الوقت. طب إزاي الساعة بتتحرك؟ برضو شغالة بالبطاريات، واحنا خلاص عرفنا ان البطاريات فيها طاقة كيميائية. نفس الكلام اللي احنا قلناه في الروبوت، الطاقة الكيميائية اللي موجودة في البطاريات هتتحول الأول لطاقة كهربية، وبعدين الساعة هتاخد الطاقة الكهربية دي وتحولها لطاقة حركية، أو زي ما قلنا ميكانيكية. والطاقة الحركية أو الطاقة الميكانيكية هي اللي هتخلي عقارب الساعة تتحرك وانا اقدر اعرف الوقت. يبقى ساعة الحائط بتشتغل بالبطاريات، والبطاريات فيها طاقة كيميائية، والساعة بتحول الطاقة الكيميائية اللي موجودة في البطاريات لطاقة كهربية، وبعدين بتتحول تاني لطاقة حركية او ميكانيكية بتخلي عقارب الساعة تتحرك. يبقى كل الأجهزة اللي حوالينا بيحصل فيها تحولات للطاقة، وده دليل على الجملة اللي احنا قلناها من شوية، الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم. الطاقة هنا مش هتخلص، هتفضل تتحول من صورة لصورة تانية. يبقى الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكن تتحول من صورة إلى صورة أخرى. نشاط رقم 12، مراجعة على قطار الملاهي السريع. احنا خلاص عرفنا انه هو طالع بيكون عنده طاقة حركة، ولما بيوصل لأعلى نقطة ويقف طاقة الحركة كلها بتتحول لطاقة وضع. يعني في اللحظة دي ما بيكونش عنده أي طاقة حركة، كلها بتتحول لطاقة وضع. وبعدين لما يبدأ ينزل تاني طاقة الوضع بتتحول لطاقة حركة. ونفتكر مع بعض، طاقة الحركة بتكون عند الأجسام اللي بتتحرك، لكن طاقة الوضع بتكون عند الأجسام الساكنة اللي موجودة على ارتفاع من سطح الأرض. لكن الأجسام الساكنة اللي موجودة على سطح الأرض ما بيكونش عندها طاقة خالص. وهنا برضو الطاقة لا تفنى، طاقة الحركة تحولت لطاقة وضع وبعدين اتحولت تاني لطاقة حركة، يعني الطاقة ما خلصتش، فضلت تتحول من صورة لصورة تانية. يبقى تاني، الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، ولكنها تتحول من صورة إلى صورة أخرى. ناخد بريك بقى ونشكر الطلبة اللي دايما بيجاوبوا على الأسئلة في الكومنت، سما وساندي وكريم ويحيى وجنى تامر محمد ومحمد عبد الحميد وشهد عصام وزينب وبيشوي وجوسيل وأحمد وحمزة طارق وردينا. برافو عليكم كلكم ما شاء الله ممتازين. وعايزة أقول لكم إن انتوا لما تكبروا إن شاء الله هتبقوا أشطر مننا كلنا، لأن الحاجات اللي انتوا بتاخدوها دلوقتي إحنا أخدناها في إعدادي، فانتوا دلوقتي أشطر من طلبة في إعدادي. ربنا يوفقكم دايما، وبتمنى لكم النجاح والتوفيق طول العمر. يلا بقى نرجع للمفهوم بتاعنا. نشاط رقم 13 بيتكلم على طاقة الحركة وطاقة الوضع في الألعاب الشتوية. احنا شفنا قبل كده التزلج على الرمال، النهاردة معانا التزلج على الجليد. التزلج على الجليد من الرياضات الشتوية المهمة جدا في بعض البلدان، والمتزلجون لازم يكون عندهم قوة وثقة عشان يقدروا يتزلجوا على الجليد. وكمان بيهتموا بنوعية الأكل اللي هم بياكلوه، لازم ياكلوا أكل صحي عشان يديهم طاقة. ورياضة التزلج على الجليد برضو بيحصل فيها تحولات للطاقة، طاقة الحركة بتتحول لطاقة وضع، وطاقة الوضع بتتحول تاني لطاقة حركة. طب ازاي بيحصل تحول للطاقة؟ وهم بيتزلجوا على الجليد بيعملوا قفزة. قفزة يعني بتنط لفوق وترجع تاني على الأرض، بتكون حاجة شبه كده لكن بتكون على الجليد مش على الأرض، بينط لفوق ويرجع تاني. يبقى هم بيعملوا قفزات على الجليد، بترتفع لفوق
لفوق وبعدين بتنزل تاني لتحت. طب تعالوا نفكر كده، وهي بتنط لفوق بيكون عندها طاقة حركة ولا طاقة وضع؟ وهي بتنط يعني بتتحرك، يعني عندها طاقة حركة. طيب لما تنط وتوصل لأعلى نقطة هي قدرت توصل لها وتكون موجودة في الهواء، بتقف فترة بسيطة كده أقل من الثانية وبعدين تبدأ تتحرك تاني. طب الفترة اللي هي وقفت فيها هيكون عندها طاقة ايه؟ هي هتكون جسم ساكن موجود على ارتفاع من سطح الأرض، لأنها نطت لفوق يبقى بقى عندها طاقة وضع، ولما تبدأ ترجع تاني على الأرض هتتحول طاقة الوضع لطاقة حركة. نفس الكلام اللي احنا قلناه في القطار بتاع الملاهي. طيب نفتكر مع بعض اسم القوة اللي شدت البنت لتحت. يعني ليه لما نطت لفوق رجعت تاني على الأرض؟ بسبب قوة الجاذبية اللي الأرض بتشد بيها الأجسام لأسفل. يبقى البنت أثناء القفز وهي فوق في الهواء عندها طاقة وضع، لما بتبدأ تنزل على الأرض طاقة الوضع بتتحول تاني لطاقة حركة. طب هي ازاي أصلا قدرت تعمل القفزة؟ بالطاقة الحركية وعضلات الساق القوية كمان بتخليها تقدر تنط لفوق. طيب لو سألني هنا متى يكون للمتزلج أقل قدر من طاقة الحركة ومتى يكون للمتزلج أكبر قدر من طاقة الحركة؟ هو إمتى يكون عنده أكبر قدر من طاقة الحركة؟ يعني إمتى طاقة الحركة بتاعته بتبقى أكبر؟ وهو بينط لفوق. يبقى أثناء القفز عاليا بتكون طاقة الحركة أكبر قدر. طب إمتى تكون أقل قدر؟ لما يكون على الأرض قبل ما يقفز. وده نفس الكلام اللي بيحصل في كرة السلة، إحنا بنرفعها لفوق وبعدين بتوصل لأعلى نقطة تقدر توصل لها وبعدين بترجع تقع تاني. ليه بتقع على الأرض تاني؟ عشان قوة الجاذبية. طب وهي طالعة لفوق إيه الطاقة اللي بتبقى عندها؟ طاقة الحركة. ولما توصل لأعلى نقطة بيكون عندها طاقة وضع، ولما تبدأ تنزل تاني للأرض بتتحول طاقة الوضع لطاقة حركة تاني. يبقى اللي مطلوب مننا نعرفه عن التزلج على الجليد إنهم بيعملوا قفزات، وفي القفزة دي وهم بيقفزوا طاقة الحركة بتكون أكبر قدر، وعند أعلى نقطة بيقدروا يوصلوا لها الطاقة كلها بتتحول لطاقة وضع، وبعدين بينزلوا للأرض تاني بسبب قوة الجاذبية وطاقة الوضع بتتحول لطاقة حركة. آخر حاجة معانا النهاردة نشاط رقم 14، هنتكلم على الوسادة الهوائية. الوسادة الهوائية بتكون عبارة عن كيس هوائي موجود جوه العربية، لما بيحصل تصادم الكيس ده بينتفخ عشان الشخص اللي قاعد يخبط فيه ما يخبطش في الإزاز. يبقى الوسادة الهوائية عبارة عن خاصية أمان. ليه أمان؟ عشان لو حصل اصطدام اللي بيسوق أو اللي قاعد جنب الشخص اللي بيسوق ما يخبطش في الإزاز أو في العربية ويحصل له إصابات. طب دي إيه علاقتها بالمفهوم بتاعنا؟ الوسادة زي ما قلنا هي عبارة عن كيس هوائي موجود فيه غاز اسمه غاز النيتروجين. غاز النيتروجين ده بيفضل متخزن جوه الكيس، وأول ما يحصل التصادم بيطلع وينفخ الكيس الهوائي. يبقى كده يعتبر كان عندنا طاقة وضع، وبعد الاصطدام اتحولت لطاقة حركة، لأن الكيس الهوائي كان جوه العربية مخزن غاز النيتروجين جواه يعني طاقة وضع، ولما حصل الاصطدام الكيس اتحرك واتنفخ يعني بقت طاقة حركة. يبقى تاني الوسادة الهوائية عبارة عن خاصية أمان بتبقى موجودة داخل السيارات، وهي عبارة عن كيس هوائي فيه غاز اسمه غاز النيتروجين بيكون متخزن جوه الكيس الهوائي. أول ما يحصل اصطدام غاز النيتروجين بيطلع منه ويحرك الكيس وينفخه، فكده طاقة الوضع اتحولت لطاقة حركة. ده بيكون شكل الوسادة الهوائية، بتكون جوه العربية وغاز النيتروجين متخزن فيها زي ما اتفقنا وبيبقى عنده طاقة وضع، ولما يحصل اصطدام الوسادة بتطلع وبتنتفخ وبتحمي السائق واللي قاعد جنبه انهم ما يخبطوش في العربية، وبعدين لما تخبط في وشهم بترجع تاني والانتفاخ بيروح. يعني هي هنا كده منتفخة لان الاصطدام حصل. اول ما الاصطدام بيحصل هي بتنتفخ، وزي ما احنا شايفين بيكونوا اتنين، واحدة عند السائق وواحدة عند اللي جنبه، وبعد الاصطدام ما يخلص الانتفاخ بيروح وبيبقوا بالشكل ده. وكده احنا خلصنا فيديو النهاردة وخلصنا المفهوم السادس الطاقة والحركة. ان شاء الله الفيديو الجاي هنحل اسئلة عليه لان اسئلته مهمة جدا، وبعدين نبدأ في مفهوم السرعة.